الو الو، هاي انتي سميحة؟ شو؟ ما عم بسمعك، شو عم تقولي؟ نور ما فيني ارفع صوتي، انا قاعدة بالسينما. رح اطفي موبايلي، اذا دقت لك الماما قولي انه عندي محاضرة بالكلية. بالكلية بالكلية. عفوا يا أنسة، هدوء شوي إذا سمحت. خلص نور روحي بعدين بحكي معك. باي. بدك تضل قاعد هيك؟ قلتك الفيلم حلو؟ ما فيك تحكمي لسه الفيلم بأوله. يا أنسة إذا سمحتي هدوء، الفيلم شغلة. ما أسألك يعني القعدة رح تحلى بأولها. هلا لو كنا بقينا بالجامعة وحضرنا لنا شي محاضرة مو أشرف من هالبهدلة هي؟ بدك تحكي وتفتحي السيارة ولا بدك تحضري الفيلم؟ حددي. شوي شوي حرقته. طنط فريدة، الحمد لله على السلامة. شو هالمفاجأة الحلوة؟ الله يخلي لي اياكي يا رب. سميحة جوا روحي. سميحة فوتي طنط فوتي. يلا. شكرا اسكندر. كرمالك يا نور وحياتك. لك تسلم لي يا اسكندر، سلم لي على اختك رامي. الله يعينك. بنات كيف لقيتوا لي الكبة طيبة؟ بتجنن. يا عيني غير شكل يا نور. صحة. يعطيك العافية. اما ايش هالكبة هاي؟ فيرطة، بناكل خبز. يا سلام يا سلام. لك بنتي ليش هيك عاملة بيتك؟ أحمر وأخضر وأزرق، وهدول ايشن هدول اللوحات؟ والله شي بعصص القلب. خالته فريدة بالعكس نحن بيتنا كتير حلو وألوانه فرحة. كتير حلو خالته، بعدين نحن كلياتنا تعودنا على البيت هون. بنتي جيبي لي كاسة عصير تاني، إذا ما في سقلة كمان حطي لها بوزة، الله يرضى عليكي. براسي براسي. مو معقول هالنهار، لك التنقير برا شغال على ابو موزة، شوي تاني رح يتذابحوا التنتين، فضحونا قدام المخلوقه، هلا شو بدها تحكي عنا؟ شو بدها تحكي عنا؟ دخيلة هي، طيب صحيح هي مرة كبيرة، بس يعني تسمح لي ما تركت شغلة ما علقت عليها، الأكل مو عاجبها، ديكور البيت هي أهم شغلة. ها ديكور البيت على المغم. ما عليك بدك تطولي بالك، ليكك قلتيها بعظمة لسانك، يعني هي مرة كبيرة، يعني شوي الواحد بده يسايرها. ما عليك. بس حذري وين المشكلة؟ شو؟ سميحة مو بالكلية، سميحة بالسينما. عم تمزحي؟ راحت على السينما؟ اي والله ما تدري امها لتعملها هيك شقف ونتف. ايه وانا من كل غبائي غطيت عليها. يا الله شو بدنا نساوي هلا؟ طب دقي لها. مشي الحال، طفت موبايلها. يا الله. لولو معك رقم رغد؟ منين بده يكون معي رقمها لرغد؟ ما بعرفه. نور حبابة، انت مو بتحبيني؟ طبعا. قومي خدي لها كاسة العصير لطنط فريدة برا، طلبتها مني. شو؟ إيه ما بدي اطلع اقعد برا، بلكي هلا صفقتني شي هيك تنقيرة. لا حبيبتي، لكن انا لا دخيلك بلا ما تستلمني، ترجع تعلق على ديكور البيت مغم. قال كيف بتزمر سيارة الإسعاف بحلب؟ شلون؟ شو في؟ شو صار؟ شو؟ لا حلوة حلوة، لا تقلي.